bonjour مرحبا بكم في هذا الابيزود جديدة لا 5e épisode ديال الفيسكاليتي في الشابتر الثاني. دونك هذه هي لا 3e épisode في هذا الشابتر. درنا لي ديفينيسيون لي كاركتيرستيك، درنا لي شون دابليكاسيون، لي موداليتي ديال الديكلاراسيون. دونك اليوم عندنا لي ديتيرميناسيون دو لا TVA exigible. دونك اول حاجة خصكم تكونوا تفرجتوا في الفيديو اللي داز، يعني في لي موداليتي ديال الديكلاراسيون كيفاش كيكون او تيتر، شنو الفرق بين او تيتر ديال واحد الموا، شنو الفرق بين ديكلاراسيون دو موا والفرق او تيتر دو موا. دونك شوفوا الفيديو اللي داز باش هاد الفيديو تفهموا دي تيرم جداد، وغادي نشوفوا لي ريجيم. دونك ما نطولش عليكم، نبداو. Détermination de la TVA exigible. Il est le temps à ce nouveau chapitre de préciser comment se calcule la TVA à facturer, et donc clarifier l'assiette de base de la TVA et les différents taux applicables. Ceci est fait une fois défini le concept du fait générateur et les deux régimes de déclaration de la TVA, celui de l'encaissement ou débit. دونك دابا غادي نبداو يعني نعرفوا كيفاش غادي نحسبوا TVA فاكتوري، TVA ديدكتيبل. غادي نشوفوا كيفاش غادي نديرو نحددوا لاسيت. قلنا لاسيت هي لا باز. Avant de définir ce nouveau concept, celui de fait générateur, en considérant l'exemple suivant. قبل ما نبداو غادي نشوفوا هاد l'exemple باش نحاولوا نفهموا هاد le fait générateur. Une entreprise vend à un client un lot meuble pour un montant hors taxe de 200 000 dirhams. L'opération étant imposable. Donc l'opération liquide était imposable. Le taux normal de TVA est 20%. L'entreprise facture en plus de 40 000 dirhams de la TVA. Donc 200 000 fois 20%. Donc il y a 40 000 de TVA. Donc le montant TTC اللي خصو يخلصو هاد le client هو 240 000 dirhams. L'entreprise facture ce lot de meubles en janvier, le livre en février, reçoit de son client 180 000 dirhams en mars, 60 000 en avril. دونك هنايا هاد الكليون اللي شرا من عنده فهو غيخلص هاد لونتربريز، خلصها في مارس عطاها واحد 180 ألف درهم، وفي افريل عطاها واحد 60 ألف درهم. يعني ما عطاهاش كلشي في دقة، يعني عطاها لها مفرقة. دونك هذا في هاد الكادايا كنقولوا كيفاش خصنا نخلصوا هاد التيفيا، يعني هاد لونتربريز كيفاش غدير تفيرسي التيفيا للتريزور بوبليك. دونك il est bien clair que l'entreprise doit verser au trésor public les 40 000 dirhams. يعني خصها هذه باينه، يعني هاد l'entreprise خصها تصيفط 40,000 درهم للمسيو بن شعبان. Mais la question qui se pose est à partir de quel moment l'entreprise est-elle obligée de déclarer et de la verser la TVA au monsieur بن شعبان اللي هي التريزور. Ce moment est-il lié à la facturation, à la livraison ou à l'encaissement partiel ou total? Donc هنايا هذا هو الهدف من هذا لو في جينيراتور. حنايا في هذا لو كا واحد غادي يخلص لنا النص دابا ولا غادي يخلص واحد النسبه دابا والنسبه حتى المره اللي ما جا. دونك حنايا هاد لونتربريز يعني المشكل ديالها باغا تعرف امتى تخلص، يعني فوقتاش غاد تصايفط التيفيا، فوقتاش غاد ديكلاري بلي راه كاينه واحد الصوم خصنا نعطيوكم منها التيفيا. هاد لو في جينيراتور جا باش يدير لنا واحد الدغوا، واحد اللوا لهاد لي كا هادوما. غادي نشوفوا هاد définition. Le fait générateur est l'événement qui extrait l'exigibilité de la TVA. C'est le moment où les conditions nécessaires sont réunies pour que l'ajusté procède à la déclaration en vue du paiement de l'impôt
c'est en d'autres termes l'événement qui donne naissance à la création fiscale du Maroc. Donc هذا لو terme هذا عطى واحد الفائدة كبيرة من الضرائب في الضرائب العمومية. دونك حنايا كيفاش غادي نعرفوا هذا لو terme؟ قلنا التعريف ديال قبيله من خلال ديك ليكزامبل اللي هذا لو terme جا باش يعرف لنا كومون يعني التيفيا كيفاش غتخلص. هي التعريف ديال هاد لو في جينيراتور هما ديك لي دو كيسيون كيفاش غادي نجاوبوا عليهم. ديك لي دو كيسيون اللي عندنا هنايا ولا 3 ابارتير كال مومون امتى غادي نخلصوا هاد التيفيا وكيفاش غادي نديروا نخلصوا هاد التيفيا، واش بارسيال ولا توتالمون، يعني واش غادي صيفط له هاد الكليان 180,000 درهم واش غادي نخلصوا حنايا ديك الساعه شويه ومني يصيفط لنا عاوتاني 60,000 درهم عاود نخلصوا شويه، يعني ما عرفناش كيفاش. هاد لو في جينيراتور جا باش يجاوبنا على هاد ليفينمون، حطنا دي سوليوشن تري امبورطون باش نعرفوا كيفاش غادي نخلصوا هاد التيفيا وكيفاش لي ريجيم اللي غادي نتبعوا. دونك لو في جينيراتور et donc l'exigibilité de la taxe dépend du régime choisi par la justice. Dans ce sens, l'article 95 du Code général des impôts ديال 2020 indique l'existence de deux régimes. Donc هاد l'article 95 هي اللي كتهتم لنا بهاد لو في جينيراتور و très précisément هاد لي دو ريجيم اللي غادي نشوفوهم دابا اللي هما تري امبورطون، هما لا باز ديال الخدمه ديال الفيسكاليتي. فاش كتكون عندنا هاد الحاله اللي شفناها في ليكزامبل، لا جوستي كيختار الطريقه باش غادي يخلص. واش اول ريجيم اللي كاين هو الريجيم دو لونكيسمون. Dans le cas de régime de l'encaissement, le fait générateur de la taxe sur la valeur ajoutée est constitué par l'encaissement total ou partiel du prix du marchandise, des travaux ou des services. في هذا الكا هذايا كيكون عندنا لا جوستي اللي هو اللي كيخلص لنا هاد التيفيا، كيختار واش كيخلص التيفيا توتال ولا بارسيال. دونك هاد لونكيسمون ما عندناش معاه شي مشكل، يعني انت شريتي واحد المارشانديز شريتها ب 80,000 درهم وخلصتي 80,000 درهم، كيمكن لك تستعمل لونكيسمون الريجيم دو لونكيسمون. شريتي واحد المارشانديز خلصتي عليها 20,000 درهم وبقيت حتى الشهر ما جي وخلصتي البقيه 60,000 درهم، فهاد الريجيم دو لونكيسمون كيسجل لك، خصك تسجلها في الشهر اللي تخلصتي اي حاجه دخلتيها كديكلاري من خلال هاد الريجيم دو لونكيسمون. يعني هذا صالح في جميع لي كا، يا total يا partiel. Dans le cas de régime de l'encaissement, nous utiliserons le terme TVA collecté. كاين دي بروف على حساب المناطق اللي كيشوفوا هذا الفيديو، كاين دي بروف اللي كيعطيو ما كيقولكش الريجيم دو لونكيس سولون الريجيم دو لونكيسمون شنو كتساوي، كيجي كيقولك التيفيا كوليكتي كالكولي تيفيا كوليكتي. انت غتقول واش غادي نستعمل في الريجيم دو لونكيسمون ولا الريجيم ديال الديبي. دونك غير من هاد التيفيا كوليكتي خصك تستعمل الريجيم دو لونكيسمون. حنا عندنا دو ريجيم، غادي نشوفوا الريجيم الثاني ونعطيكم هاد الفكره ديال هاد التيفيا كوليكتي. الريجيم دي ديبي، عندنا الريجيم ديبي. Donc les contribuables qui optent pour ce régime sont autorisés à acquitter la taxe d'après le débit, lequel coïncide avec la facturation ou l'inscription en comptabilité de la créance. هاد الريجيم كنستعملوه في هاد لي كادو، ولكن كنستعملو التوتاليتي، كنحسبوا التوتال. يعني حنا انا خلصت 20,000 درهم، إلا كنت كنستعمل الريجيم الديبي خلصت 20,000 درهم دابا و60,000 درهم حتى الشهر اللي ماشي، فأنا خصني نديكلاري 80,000 درهم كاملة، ماشي غير 20 دابا و60 في الموا اللي ماجي. دونك غادي نشوف واحد ليكزومبل غتفهموا مزيان ان شاء الله. عندنا اول حاجه dans le cas du régime DB nous utiliserons le terme TVA facturé. مثلا كاين دي بروف اللي كيقول لك calculer TVA facturé، انت كتقول واش نستعمل الريجيم ديبي ولا الريجيم لونكيسمون. يعني الريجيم لونكيسمون قلنا كنستعملو TVA collecté والريجيم ديبي TVA facturé. دونك نقولوا على هادوما غادي ندوزو الغمارك. Le régime des débits ne s'applique que pour les contribuables qui souhaitent passer à ce régime. Ceux-ci doivent alors en présenter la demande avant le 1er janvier ou dans les 30 jours
qui suivent la date de début de leur activité. هذا الريجيم دي بي إذا بغى الواحد يطبقه فهو كيدفع واحد دوموند قبل 1 جانفي أو نهار في 30 شهر. دابا انا بديت هاد الشهر هدايا بديت مزاول واحد لاكتيفيتي ودرت واحد لونتربريز، فيمكن لي انني ندفع واحد دوموند يعني في الشهر الاولي ديال نستعمل هاد الريجيم دي بي، يعني باش نبقى نديكلاري بالتوتاليتي. غادي نشوف واحد ليكزومبل غتفهموا اكثر. اتونسيون نشوفوا غير هاد لاتونسيون très important pour le régime débit. Les encaissements partiels et les livraisons effectuées avant l'établissement du début sont taxables. يعني الخلاص في هذا الريجيم ديال الديبي خاص التوتاليتي في الاول ديال الحساب، في الاول ديال الديكلاراسيون خصنا نديكلاريو بالتوتاليتي. دونك غادي نشوفوا هذا ليكزامبل. L'activité 4 calculer la TVA due aux différentes échéances selon les deux régimes de débit et de l'encaissement. Dans le cas de déclaration mensuelle de la TVA pour la situation suivante. donc حنايا غادي نحسبوا هنايا TVA due، كنقولوا calculer TVA due يعني داخل فيها الريجيم لونكيسمون والريجيم ديبي. parfois كيقول لك calculer la TVA selon le régime ديال الديبي ولا selon le régime ديال l'encaissement. donc هنايا هو طالب لنا débit ou l'encaissement dans le cas de la déclaration كتكون mensuelle. L'entreprise utile Matic facture et livre le 15 avril 2020 une machine dont le prix est de 300,000 درهم hors taxe. donc هاد l'entreprise utile Matic غتبيع واحد الماشين في 15 افريل 2020. لو طو بشحال غتبيعها هي 300,000 درهم اور تاكس. عاد غادي نزيدو عليها التيفيا، يعني تيفيا ابليكابل ايطون 20%. هذا لو طو ديال التيفيا، يعني نضربو هادي 20% ونزيدوها شحال ما خرجنا غادي نزيدوها على 300,000. لو كليون ريغل باغ شيك دو لا فاسون سويفون. دونك عندنا واحد لافونس عطاها هاد الكليون، عطا واحد لافونس ديال 15% امتى دي مونطون بايي لو 10 مارس 2020. هي تبيعها حتى ل 15 افريل، يعني كانت دايره الهضره بيناتهم، يعني طاها واحد التسبيق ديال 15% في 10 مارس، يعني في مارس طاها واحد التسبيق ديال 15% من هذا المونطون افيك تيفيا. عندنا 35% على ليفريزون و 50% افيك un délai de 4 mois après facturation. donc عندنا واحد 35% من ديك المونطون في الليفريزون. منين جابوها له عطاهم 35% ديال المونطون، طلب منهم باش يخليو 50% حتى دوز واحد 4 شهور ويعطيها لهم. يعني حنا في افريل غيعطيها لنا حتى شهر 8 حتى غشت. دونك حنايا اول حاجه خصنا نعرفوها هي التيفيا شحال، يعني غادي نديرو ديك العلاقه اللي شفنا في الفيديوهات السابقه. دونك تيفيا توتال اللي غتأدى شحال هي المونطون توتال اور تاكس نضربوه في الطو ديال التيفيا هي 60,000 درهم. يعني المونطون تي تي سي شحال غادي يكون؟ هي 300,000 زائد 60,000 عطينا 360,000 درهم. في مارس يعني هادو ما غير دي زيدي برينسيبال. اتونسيون بور بروف براد راه كيعجبو الاختصار المفيد ولكن الماكسيموم بوسيبل ديال لي زانفورماسيون، يعني الاختصار يكون واضح مفهوم. يعني هاد الكليون خلصنا 15% في مارس، وفي اون افريل كاينه في الليفريزون اللي عطينا له الليفريزون 35%، وفي غشت غادي خلصنا 50% اللي بقات ديال ديك المونطون. هاد المونطون هذا تي تي سي فيت اتونسيون. دونك في الريجيم ديال لونكيسمون حنايا دابا غادي نبداو نجاوبوا هادو ماك دي زانفورماسيون باش كتسهل على راسك. الريجيم دو لونكيسمون، يعني في الكا ديال الريجيم دو لونكيسمون les encaissements ont lieu en mars, avril et août. La TVA sera déclarée au titre de ces 3 mois. Donc في الريجيم de l'encaissement قلنا كتكون الديكلاراسيون في شك فيما خلص شي 2 ريال خصنا نديكلاريو بها، يعني خلصنا 2 ريال دابا و2 ريال حتى الشهر الماجي، فراه كنديكلاريو ب2 ريال ديال دابا و2 ريال ديال الشهر اللي ماجي، ولا كانت باقا كنديكلاريو بها. هذا هو الريجيم دو لونكيسمون كيمشي مع كلشي، مع جميع الشهور ومع جميع les parties encaissées. Pour remplir le tableau suivant ont été appliquées le formule montant encaissé
دونك كنحتاجو هاد لي فورمول باش نحسبو في واحد الجدول، ها هو غادي نشوفوه هنايا. كنحتاجو هاد لي دو فورمول، يعني خصنا نحددو شحال خلصنا هاد الكليان في الموا ديال مارس، في الموا ديال افريل، في الموا ديال غشت. يعني خصنا ضروري نحددو شحال خلصنا. والكليان دائما كيخلص تي تي سي، لونتربريز اللي كتبيع اور تاكس وكتزيد عليها التيفيا، باش اللي كيشري من عندها كيخلصها تي تي سي، يعني بالتيفيا وديك اور تاكس. لهذا حنا رجعنا ديك المونطون تي تي سي تما كرجعناه 360 الف درهم. عندنا التيفيا كوليكتي، المونطون انكيسي. هنا باش نحسبوا التيفيا كوليكتي يعني كنشدو المونطون انكيسي، شحال خلصنا حنا في الموا مارس ولا في الموا افريل، يعني هذاك هو لو مونطون انكيسي، يعني ديك لا بارتي اللي قلنا. انا غادي نشوفو اكثر هنا. دونك هاد السيد خلص لنا اذا عقلتو 15% في مارس. دونك باش نحددو المونطون انكيسي كنشدو 360 الف درهم كنضربوها في 0.15 كتعطينا 54 الف. هادي متفقين عليها. في افريل عاوتاني بغينا نعرفو شحال غادي يعطينا ديال الفلوس هاد الكليان، هو اذا عقلتو 35% عطانا في الليفريزون. دونك حنايا غادي نضربوها 360 الف درهم في 35% كتعطينا 126. في الاخر في شهر غشت يعني في شهر 8 بقينا كنسالو واحد 0.5 يعني 50% اذا عقلتو. دونك 350 الف درهم غنضربوها في 0.5 كتعطينا 180. دونك اذا جمعناهم هادوما بثلاثه غادي يعطيونا 360 الف درهم. يعني هاد لي مونطون غيكونوا تي تي سي. حنا باقي ما حسبنا لا تيفيا لا والو، يعني هنايا كنعرفوا غير شحال خلصنا هاد السيد هاد الكليان في لي موا اللي عطانا. كل موا عطانا واحد التبهديله، يعني كل موا بهدلنا ب 15% و 35% و 50%. دونك في تيفيا كوليكتي او تيتر دو موا مارس، يعني فيت اتونسيون هيدا كنجاوب تيفيا كوليكتي او تيتر دو موا مارس هي 54 الف درهم. هاد المونطون هذا كنضربوه 0.2 مقسوم على 1.2. علاش هاد 1.2؟ باسكو هاد المونطون تي تي سي حنايا بغينا نعرفو التيفيا شحال، يعني هاد تي تي سي داخله فيها التيفيا. هاديك التيفيا بغينا نعرفوها شحال، يعني كنقسمو على 1.2 باش كنعرفو التيفيا شحال كتساوي. دونك هنايا عندنا التيفيا كوليكتي او تيتر دافريل عندنا 126 الف درهم، حتى هي تي تي سي كنضربوها 0.2 وكنقسموها على 1.2. دونك عطينا 21 الف. عندنا هنايا في غشت في شهر 8 غادي يعطينا هاد خونا 180 الف درهم. وهاد 180 الف درهم داخله فيها التيفيا، فيت اتونسيون داخله فيها التيفيا كنعاودها يعني وكنضربوها في 0.2 اللي هو لوطو مقسوم على 1.2 باش نشوف باش تخرج لنا التيفيا، حيت هاد لو مونطون افيك لا تيفيا هذا داخله فيه التيفيا. غادي نشوفوا هاد لي فورمول. عقلتوا على هاد لي فورمول في الفيديوهات اللي دازو. ها هي التيفيا باش نحسبوها فاش كيكون عندنا المونطون تي تي سي، فاش كيكون المونطون تي تي سي كنضربوها في لوطو كنقسموها على 1 زائد لوطو اكسيتيرا. هادو هما القواعد اللي كانوا تري امبورطون. اذا لاحظتوا في الريجيم دو لونكيسمون درنا التيفيا كوليكتي في كل شهر، يعني في مارس، في افريل، في غشت. ولكن هو قال لكم حددوا التيفيا كوليكتي اللي غتكون، يعني ما حدد لك شي. ولكن كون قال لك حدد لي التيفيا كوليكتي او تيتر دو موا مارس، فانت غتجي تحسب غير هادي بوحدها، يعني هادو هما ما كتدخلهمش. اذا زدتيهم فراك كتغلط، حيت هو قال لك احسب لي غير او تيتر دو موا مارس بلا ما تزيد له هادشي هذا كامل. ولا الا قال لك او تيتر ديال غشت، يعني كتجي كتحسب غير هادي، يعني بلا ما كتحسب هادوما كاملين. فهمتوا كيفاش علاش داروا منا هنا بثلاثه؟ بارفوا يقول لك بثلاثه فكتحسبهم هيدا بهاد الطريقه كاملين بثلاثه. في الريجيم ديال الدي بي عندنا نوتون que la facturation a lieu en avril mais un encaissement a lieu en mars avant la facturation. La TVA sera déclarée au titre du mois mars et avril. هنا قلنا في الريجيم ديبي قبل ما نبيعو شي حاجه كان عطانا هو واحد التسبيق، يعني غير كعربون قبل ما نديكلاريو قبل ما نديروا له الفاكتوراسيون على هذيك لا ماشين كان عطانا واحد التسبيق ديال 15%. دونك هذاك راه داخل في هذا الريجيم ديال الديبي. في افريل درنا الفاكتوراسيون، في افريل غنديكلاريو بالفاكتوراسيون باللي راه بعناها، يعني في الريجيم ديال الديبي.
ملي كنديكلاريو بالفاكتوراسيون في الريجيم دي بي خصنا نديكلاريو بالتوتاليتي ما نزيدوش ديك الشيء بحال قبايل غنزيدو اون مارس اون افريل اون غوشت يعني هنايا عندنا مارس كنعطى واحد التسبيق هذيك قبل الفاكتوراسيون يعني خصنا نديرو لها الفاكتوراسيون عليها حيت حنايا كنا باقي ما دخلناهاش كنا باقي ما عارفينش واش غنبيعو له ولا لا يعني هذاك غير تسبيق يعني دابا عاد جا الوقت باش اننا نديرو عليها الفاكتوراسيون فاش كيجي هو كيشريها من عندنا يعني كيدي لا ماشين واخا كنبقاو نسالوه في هذا الريجيم ديبي كيخلص التوتاليتي غنشوفو هنايا او تيتر دو موا مارس TVA a déclaré هي 9000 درهم يعني بحال الريجيم دو لونكيسمون نفس الطريقه اللي درنا في الريجيم دو لونكيسمون غتكون هنايا في التيفيا او تيتر ديال مارس هنايا في الريجيم ديال دي بي كنقولوا التيفيا فاكتوري ولا TVA a déclaré donc c'est le même montant calculé pour le régime débit bien sûr au titre ديال افريل لا TVA a déclaré كتساوي TVA total شحال كنا قلنا 60000 درهم ياك دونك TVA total ناقص TVA a déclaré au titre du mois mars حنا في مارس خلصنا 9000 درهم غنجيو غنقصو 60000 درهم ناقص هاد 9000 درهم يعني كطينا 51000 درهم كيجي بارفوا كيقول لك كالكولي TVA فاكتوري او تيتر ديال غوشت شهر 8 انت كتعطيك لي ميم انفورماسيون دونك انت كتجي كدير له او تيتر TVA ا ديكلاري كتساوي زيرو بوركوا كتقول له حنا ديكلارينا التوتاليتي اون افريل يعني في افريل درنا الفاكتوراسيون فكنديكلاريو توتاليتي كون كان مثلا ما عندناش هاد مارس وعندنا غوشت و افريل وحنايا ديكلارينا درنا الفاكتوراسيون في افريل فكنجيو ديريكتومون كنحطو 60000 درهم هي المونطون تيفيا ديال هي التوتال او كنجيو كنضربو الا ما كانتش عندنا 60000 درهم عندنا ديك 300000 درهم كنضربوها ب 0.2 كتعطينا 60000 درهم هذاك هو المونطون ديال TVA a déclaré au titre d'avril donc هذا الريجيم ديبي كنديكلاريو فيه التوتاليتي faites attention totalité et je répète plusieurs fois في الريجيم ديبي كنديكلاريو بالتوتاليتي وفي الريجيم د لونكيسمون كنديكلاريو بالبارتي بارسيال يعني اما بارسيال اما توتاليتي في الريجيم ديبي في الريجيم د لونكيسمون ما عندناش مشكل ولكن في الريجيم ديبي خصنا نحضيو معاه important notez que la TVA totale déclarée à la même pour les deux régimes, la différence entre les deux régimes concerne comment la déclaration de la TVA totale due est distribuée dans le temps. إذا شفتوا التيفيا هي نفسها يعني كتخرج لنا 60000 درهم 60000 درهم عندنا 60000 درهم ديال التيفيا 51 زائد 9000 60000 درهم وهنايا عندنا 9000 زائد 21000 زائد 30000 فكتعطينا 60000 درهم يعني في الريجيم د لونكيسمون والديبي كيخرجوا متساويين تيفيا الفرق اللي كاين هو لو طون ديال ديكلاراسيون امتى حيت في الريجيم د لونكيسمون زدنا حتى غوش ولكن في الريجيم ديال الديبي درنا التوتاليتي اون افريل باش تفهموا اكثر ديك لافونس اللي درناها اون مارس كون كانت مثلا هذيك ديال مارس ماشي افونس هذيك لا دات ديال فاكتوراسيون فكنا غادي نديكلاريو بالتوتاليتي اون مارس و افريل يغوش ما غادي نديرو فيهم والو في الريجيم ديبي ولكن حنا عندنا الفاكتوراسيون او تيتر ديال موا افريل فكنديرو الديكلاراسيون ديال التوتاليتي في افريل وديك التسبيق حتى هو كنحسبو عليه التيفي دونك كما كتعرفوا دائما كندير واحد الريزومي تري امبورطون يعني خصكم تفهموه الريجيم د لونكيسمون كنديكلاريو فيه بارتي اونكيسي يعني امتى ما انكيسينا يا اما انكيسينا التوتاليتي يا اما انكيسينا غير 20% ولا 50% ولا 60% يعني شحال ما خلصنا كنديكلاريو بها هذا في الريجيم د لونكيسمون عندنا هاد ليكزامبل في واحد 3 في شهر 3 يعني في شهر 3 بعنا واحد المارشونديس 100000 درهم اور تاكس يعني اور تاكس والتيفيا 20% يعني في مارس خلصنا 50% او كونطون في مارس و لو ريست لو موا سويفون واللي بقى لنا غنخلصوه حتى الموا اللي ماجي يعني حنايا خلصنا 50% ماشي تسبيق حنا خلصناها على حساب لا ماشين ودينا الماشين والبقيه غادي نخلصوها في الموا سويفون دونك لا دات ديال فاكتوراسيون هو شهر 3 غادي يقول لك كالكولي
la TVA collectée pour mois mars. هنايا ما عرفناش واش غادي نستعملو الريجيم د لونكيسمون ولا الريجيم ديبي، ولكن هو قالك TVA كولكتي، دونك هذا الريجيم ديال لونكيسمون، حيت غير قالنا TVA كولكتي ولا سمعتي TVA فاكتوري كيكون الريجيم ديبي. Donc, au titre du mois mars, TVA collectée, faites attention, هاد العبارة مزيانة ودائما ديروها. Au titre du mois mars, TVA collectée هي حنا عندنا 100,000 درهم، غنضربوها في 0.2 باش نعرفو TVA collectée، وغادي نضربوها في 0.5 تخرج لنا هي 10,000. دونك حنايا إذا بغينا نعرفو TVA كنضربو 100,000 درهم في 0.2 كتعطينا هي 20,000 درهم. حنايا غادي نخلصو غير النص في هاد شهر 3. دونك هو قالك حسب غير شهر 3. كون قالوا لنا كالكولي لا TVA كوليكتي كنا غادي نحسبو في شهر 3 ولا موا سويفون، ولكن هنايا حددوا لنا الموا مارس، يعني غادي نحسبو غير مارس، حنا الموا سويفون ما عندناش فيه غرض. دونك كتعطينا هي 10,000 درهم، هذه هي TVA كوليكتي او تيتر دو موا مارس. وإلا بغينا نحسبو ديال الموا سويفون غتكون هي أيضا 10,000 درهم، كنضربو نفس العملية حيت عندنا 50% 50%. دونك هذا بالنسبة للريجيم لونكيسمون. غنشوفو الريجيم ديبي. في الكا ديال الريجيم ديبي عندنا ديكلار لا توتاليتي. فاش كيكون عندنا الريجيم ديبي كنديكلاريو توتاليتي، ما كاينش يا خلصنا النص دابا والنص تاع العام ماجي، يا خلص الربع، كنديكلاريو توتاليتي. دونك فونت في 1/3 نفس المثال تا هو خلصنا 50% au comptant le reste le mois suivant. Donc calculer TVA facturé pour le mois mars. هنايا سمعنا facturé، دونك غنحسبو في الريجيم ديال الديبي. دونك au titre du mois mars la TVA facturée هي 100,000 درهم مضروبة في 0.2 اللي هو لو طو ديال TVA عندنا هي 20,000 درهم. دونك هذا هو لو مونطون ديال TVA. إذا لاحظتو ديكلارينا بالتوتاليتي، ما كنديكلاريوش ب 50% دابا و 50% تا الشهر ماجي، كنديكلاريو بالتوتاليتي او تيتر دو موا مارس. بارفوا كيجبر دي بياج كيديروهم بزاف ديال الاساتذه، كيقول لك كالكولي، كيعطيك بحال هادشي هذا وكيقول لك كالكولي لا TVA فاكتوري بور لو موا سويفون ولا لو موا افريل، يعني الموا سويفون هو الموا افريل. يعني انت يقول لك حسب لي TVA ديال الموا افريل، TVA فاكتوري. دونك انت كتجي كدير لو او تيتر دو موا افريل لا TVA فاكتوري هي 100,000 درهم مضروبه لا دا حنا كنعرفو في الريجيم ديبي في TVA فاكتوري كتكون عندنا الديكلاراسيون ديال التوتاليتي. حنايا هاد العمليه كانت في شهر 3. دونك حنا واخا خلصونا غير في 50%، ولكن حنا خصنا نديكلاريو بالتوتاليتي شحال بعنا هاد الماشين بشحال كدير. دونك كنجيو كنديكلاريو بالتوتاليتي في الموا مارس. غتقول لي شنو كنديرو في الموا افريل؟ او تيتر دو موا افريل TVA فاكتوري كتساوي 0، حيت ديكلارينا بها حنايا في شهر 3. فهمتوا؟ هذا هو المعنى الاساسي لهذا الريجيم ديبي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا البارتي مزيان، والفيديو القادم غادي نديرو لي ديفيرون طو ديال TVA، واحد البارتي اللي تري امبورطون بحال هذا الفيديو هذايا. والله يسهل عليكم. ما تنساوش ابوني، لايك ولا ديزلايك، كومونتير سي نيجاتيف سي بوزيتيف، والله يسهل عليكم.